عشيتكم مبروكة. اليوم رحنا مع الحاجة ابو عبد الله. الحاجة ابو عبد الله اليوم هاسو راها تعملنا، راها تفتلنا المقطفة. المقطفة c'est spécial typiquement تلمسانية، كانوا كامل يوجدوها لرمضان. الحاجة ابو عبد الله يعطيك الصحة. الله يسلمك، يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. هي احكي لنا على هاد المقطفة وكيفاش تعملها وكيفاش. ايوا المقطفة من زمان كانوا يفتلوها ويوجدوها رمضان، يعملوا الدريهمات، يعملوا المقطفة، يفتلوا السفة، يوجدوا لسيدنا رمضان. كيش توجدها المقطفة؟ المقطفة نوجدوها بالسميد الدق، نعكروه بشوية تاع الماء ونعملوا فيها شوية تاع الخميرة باش تجي بنينة. إيه. الخميره تينا تبريباريها ولا؟ الخميره ديال ربي، ماشي la levure. ماشي la levure. الا تحب تعمل la levure هذيك granulée معليش، instantanée معليش، ولا زعما عندك الخميره تاع ربي نعملوا الخميره. إيه. تجي مليحة الخميره هذيك اللي يعملوا بها الحريره ويعملوا هذيك الخميره هذيك الخميره تاعنا، نقولوا الخميره ديال ربي تاع الخبز، تاع الخبز، levure de bière نقولوا لها. هي ونعكروا هذيك المقطفه، هي ونقعدوا نفتلوها بالسمن. كان يحب يعمل كليب بالسمن، وكان يحب يواسي بالزبده. تينا تعملها بالزبده اليوم. راني نعملها بالزبده. صباعك تتلي صباعك. نتلي بصباعنا ونتلي حتى la pâte، خاطر كان la pâte ما تواسيهاش بالزبده تلصق لك في يدك. donc خصك تواسي الزبدة ولا سمن باش تتمشى لك. هي نقعدوا هيدا نفتلو، نعملو تبقاون ونفتلو، ورحنا قاعدين نتذكروا نحكي ونا هذه هي. و la pâte تعملها اصحى ولا؟ لا اصحى، ماشي جارية وماشي اصحى، باش تعاد تمشى لك. وتعملها تريح عاود، تريح شوية وتعاود تبدا تخدمها. هي كيفاش تعملها وتعاود تحربلها هكذا، تعملها كيف؟ هي نعملوها حرابل حرابل. ها هو شو عاود وريلي. نشوف حربلها قدامك باش تشوف. ها هو voilà، نعملوها هكذا هكذا، نعملو يدينا في السمن هكذا، ها تأسس، نعملو هكذا. هذاك السمن يزيد يطلق حتى يزيد يطلق البنه في وكيت المقطفه نعملوها بالخميره تجي بنينه على دي تكون بلا خميره. تزيد البنه تزيد. تسمى تنجم تعملها بلا خميره؟ لا تنجم بصح زعما avec الخميره تجي خير، تجي plus bonne. هي وتعاود هكذا دروك تعملها في، نخليها هكذا باش ما نغطيها باش ما تنشفش، ما تنشفش. voilà نغطيها باش ما تنشفش. au fur et à mesure نرفد الحربول تاعي ونخدم. هي كيفاش تعمل له؟ voilà entre deux doigts، voilà entre deux doigts ونقطع، entre deux doigts ونقطع. voilà ها ها هكذا. c'est-à-dire يد ترقى ويد le pouce c'est l'index، le pouce c'est l'index وتقصص avec les deux l'autre main. voilà ها tu essaies باش تعاود تواسيها تحربلها، تجي محربله. تا صحابين الجزائر يعملوا المقطفه. ايه صح، تنباع عندهم حتى في les supérettes. حتى هما اللي يفتلوها بصاصيار، يقعدوا يفتلوا بصاصيار. هي ماشي في الطبايع هيدا كيفنا بصاصيار يفتلوها. اسمها مقطفه صحابين الجزائر. هادي عشان لاله نزيهة ريها. انا اللي amateur amatrice ريها مع المقطفه. الواحد راه قابض والله العظيم طبسي ولا طبق وراهم عويشه السقال. حنا نتعلموا الصنعة. ها يا راه تمشيت شوية ça va ça va ولا راه صاير جبتها بدا تتعلم. لا c'est bon c'est bon. لا لا تعملهاش خشينه وصاير. يا voilà c'est ça. هي احكي لنا كيفاش تعلمت هذا. كي هذه عاود من بعد. هذه تعلمتها من صغري. كانت تجي عمتي الله يرحمها، كانت تجي عندنا للدار وتفتل المقطفه هيدا. كانوا يفتلوا يطيبوا الشريبه، يغليوها بالمقطفه ولا بالروز ولا بصح. en général c'était plus مقطفه que autre chose. اش كاين هاد الكبل؟ هي تقول لي قعد معايا بنت خايا جيت تفتل معايا. هي علمتني. وكي مشيت عند ختاني تاني صبت ختاني كامل يفتلوا، مختنتي نوايطاتها كامل la grande maison. سيدي شاكر كان ودام بو عبد الله كامل كانوا ساكنين تما. Grande maison كامل يفتلوا المقطفه ببناتهم بعريساتهم كامل. بقينا موالفين داك الشيء. ما يجي رمضان نفتلوا المقطفه نوجدوا سيدنا رمضان. مش عباس. تدخل عندنا مرجب عادة. دخل عندنا بالخير إن شاء مرجب الله. هادي. مرجب هي هادي 2 mois ونا نفتل. تفتل ولا وتمد شهرين. الشكاير. هي البارح عملت شكاير شكاير ياكل واحد عبا رزقه. هي وعاود تعملها تنشف شو خليها هايدي. تنشف voilà. هايدي راها واجدة ناشفة ها هي. مليح. كيش ريها راه شابه. ريها شابه، يعطيك الصحة والله ما يعطيك الصحه. شو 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 كيش ريها شو. فينا تعملها بالحريره، تعملي بها الحريره. تحب الحريره. غريبة. طيبها شوربه. نتوما كنتو تعملوها حتى في ساير الايام، ماشي غير في رمضان، اطفال على طول العام. كي يديروا راه كاين الفول والجلبان. يجي كتشوفي غاية. تجيب الفول والجلبان اسها عويشه والله هذا الفول الخضر والجلبان يعمل شوربة زعما ب les légumes. بطاطا وزرودية. بطاطا وزروديه. خصهم قرايد قرايد ما تعملهمش تخلهمش. هي تحب les légumes، هاد الاطفال تحب les légumes. تغليه مع الاطفال تغلي. هي وكي تغلي بالكرويه نعناع داتاي مع الاصفر، تعمل ديك la branche تاع نعناع داتاي وتعمل الكرويه. Voilà هذا هو تغليه تاع مقطفه، كل مقطفه كالحريره، حتى الحريره نعملوا لها الكروية ونعناع داتاي. وكي تعمل دريهمات في التغليه عاود اسمها تعمل. لا وهذيك الدريهمات حاجة واحدة اخرى هذيك. اسمها في التغليه. هذيك الدريهمات كي نغليوها نعملوا لها لا تجي carré. Carré الدريهمات c'est carré. Carré. D'accord، هذاك le petit carré. هذيك نعجنها سميه شوية اصحى toujours سميد، ما نعملش فيها الخميره. اي ماشي la pâte ماشي كيما لا، هذه. لا. غير غير الماء السميد. والسميد والماء. وتعكرها بالماء وتعكرها اصحى هي زمان كانوا يورقوها هيدا، عاود يعملوا des feuilles يقصوا هيدا، يعاود يقصوا بالخدمة. انت كتقصها بالخدمة. بالخدمة ويقصوا دوك les petits carrés. Voilà ودروك راه عندنا الماشينه، نورق في الماشينه حتى هادوك les baguettes كلشي بالماشينه، بصح je coupe avec le couteau. تالي عاود قرايد صغار تعمل السميد، تعمل السميد. كنتو كل واحد يفتل الاطفال تاعو ولا كنتو تلتمو؟ لا كنا نلتمو ونفتلو. فايزه. وكي تلتمو كانت القاعده. كل وحده تجيب الطبيعة تاعها، كل وحده تفتل تاعها، بصح ديما عندهاش وما هذا نفتلو لها، نعاونوها نفتلو لها. فايزه الله يخليك البغرير. البغرير كيف لو تاعي ولا شوية. ولا راه شابه راه خير تاعي. انا غير راه نشوف كيش عملتها. انا غير شوف، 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 تعمل شابة، شعرها ريحه طويلة على ريحة تاع شابة. نزيهة. انا تاني نعملها طويلة يبان لي شوية بزياده. انا شوية. جاو شابين جاو شابين. راه نشوف تاع عويشه. هذه بعدا هذه كي تغليها في الحريره ما تعرفش تشرب الحريره كما les pâtes. ايوا ريها شابه حتى. تشرب كامل عاود la sauce فداوش، كي تغلي فداوش كامل يشرب la sauce. ايوا c'est حاجة industrielle كما حاجة تاع هذه لا غاية. هذه تاع البنه. البنة بنينه. بنينة. البنه ما شاء الله. هي كي كنتو تلتمو كانت التحواف والولاول. كان يحوف كان sinon l'ambiance كي تكون. L'ambiance عليها كنتو تلتمو على خاطر Voilà، l'ambiance على خاطر l'ambiance على خاطر l'ambiance تذكروا ربي تانيك بخير. من الاول هم زهوانيين. ايوا تبارك الله تبارك الله. ضحكوا ينوض. تبارك الله. شوف. والله هذيك الدار تشوف. ايوا الله يعمرها دار، الله يعمرها دار ان شاء الله. هي بصح la quantité تاع الزبدة كيفاش كل مرة لا لا. لا. كي ما تشوف صبعك نشف ولا تعملها ولا لا. كيفاش؟ ما نجي نحربل نعمل كيسمو. تعمل شوية ما زبده. نجي نحربل هذا par exemple، ما نجي نعمل هادو الحرابل هذا قولوا لهم الحرابل voilà. ها هادو قولوا لهم الحربول، ها هذا يجي هي نعمل الزبدة هكذا ها ونعمل هيدا باش ما يلصقليش la pâte، ما تلصقش في اليد. Voilà ها هيدا. باش عويشه مسحت يديها كثرت بزاف. كثرت بزاف كثرت بزاف، donc الى غلبتك الزبدة تعمل قدامك حاجة تمسح بها باش ما يتمشى لك. ها هو دار كي مسحت يديا من الزبدة، ها هو داريها تمشى، ها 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 voilà. هاد الصباع هذا ترقعها وتتقص لهادو. هادشي يقول لك c'est reposant. Bien sûr. والله la c'est thérapie comme tu dis، والله العظيم. والله لا تاع بصح. انا العشية هيدا نقعد نفتل. حديث ومغزل راك. نتفرج تلفزيون، نذكر ولا كاش حد قدامي نهضروا. ايوا اجل الحديث والمغزل. حديث ومغزل، والله لا هذه هي. والله لا ريك جبتها غاية، يعطيك الصحه. انا وياك. خصك العفسه هيدا، ما خصكش تحبس هيدا. ياه، راني نتسأل. هيدا. ياتينا لك. ايوا شركت نفسك، شحال عبيده. لا زعما علاش ما تعاونيش؟ صاي من عماجي خاصك تقعد. يا كل وحده تقلك تينا. عاود قاعد فايزه عاود. زفيرات. لا تينا القطفه تاعك ماشي شابه، انا تاعي خير. زفيرات حنا عندنا. ونقعدوا comparer. متعانده شكون الاطفال تاعو الشابه. اي والله يعطيكم الصحه. ايوا انس، اسم الحاجة وجدت لك. التيشاب بالاحمر. شو شحال شوف بالقمح. كحز انس. دوت ولا العادة جاتك؟ Apparemment تحسبها بركوكس وهي ماشي بركوكس. هي بتغليه، غير تغليه كي تجي فيها. بنينه بزاف، يعطيك الصحه، والله بنينه بزاف. شو رفد من معلقه انس؟ Au lieu de بركوكس تجي شو فيها شو les شحال légumes. شوف هذه تشيشه بالقمح. بالقمح، واو والله الله يعطيك الصحه، جات بنينه. صحة. روعه. بالخليع. بالخليع تاني. نعملوها بالخليع ونعملوها ب les légumes، les légumes secs و les légumes frais. نعملو فول يابس، اليوبيا اليابسة، الحمص، وثاني les légumes الاخرين نعملو الكروم باللفت، السروديه، البطاطا. ايه حتى الكروم. والخضر. حتى الكروم واللفت والفول الاخضر والصابر، الطوماطيش والبصل، الثوم، كل شيء يجي فيها. طوماطيش. ايوا طوماطيش، bien sûr، c'est une soupe. طوماطيش والبصل والثوم القصبور، كرافز، كل شيء يجي فيها كي بركوكس، دي تيبو بركوكس. شنو هو كي نغليو بالقمح. هذاك القمح نقية، نحيلو كامل العيده، الحجر، نقية من كل شيء. يا في اليوم ندقو في المهراس، ندقو في المهراس، نحيلو كامل ديك النخاله اللي تكون فيه، ندخلو النخاله، نغسلو مليح مليح يا ونعملو في القدرة ونعمل عليه الماء ونخليه ال gaz veilleuse، نخليه يطيب. ايه صح، ماشي ما تخليش ينتفخ ديك الليله. لا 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 لا، يطيب يطيب، نطيبو فوق الغاز à petit feu ونخليه يطيب. هيا الغدا نواسي كيسمو، الغدا نغلي كي نطيب بالمرأة تاعي وكل شيء نوجد. هيا كي نغليو نزيدو له فريو، فريو بالله، فريو. انا راني عاد. يا قاعدة ما كليتش. خفت كان شويه. بنا تاع فليو. هذه تعملها في رمضان ولا غير في سيدنية؟ ما تعملهاش في رمضان. اسميه. هذه ما تعملهاش في رمضان، ما تعملهاش في رمضان. ثقيلة شويه. لا c'est lourd. تكون غير بوحدها هذه. هذه غير في انا عجبتني والله، لا عجبتني. غير في الناير. ايوا مرة اخرى كي طيب ندوقك. هي ان شاء الله، ان شاء الله. في الليستة تاع والله العظيم مسكينه. زيدوا العزار شويه، زيدوا العزار شويه. الليستة تاعها مسكينه، هي تينا تطيب وتجيب لهم. لا خيتي، لا لا، شو نقول لك حاجه، je le fais avec plaisir، والله العظيم لا je le fais avec plaisir. انا نهار دي نعمل تشيشه بالقمح نعملها بالفرحه، والله انا نعملها بالفرحه، وكي كنا نمد هكذا ما نقولكش فرحه دي سكون. صح، اللي يمد je le donne avec plaisir. ما شاء الله. Avec plaisir، c'est pas. يعطيك الصحه. ايوا اليوم الحاجه. انا اختي علمت لي التيشه بالقمح، بالحق هي كانت تعملها، تعلمت منها. زبيده بسباغلي. زبيده بسباغلي، الله يرحمها ويوسع عليها، هي علمت لي التيشه بالقمح. ايوا بقيت اتا هذيك. الحاج باغري كان يقول لك مبدا ولا بيدا بيدا، كان يقول لك بيدا بيدا. الحاج باغري كان يقول لك بيدا، كان يقول لك كي نشوفك نشوف بيدا. اي والله يرحمه ويوسع عليه ولا يرحمهم. حنا هي اختنا تما. Ma grand-mère. ايه صح. Ma grand-mère تاعها، la grand-mère paternelle. تعمل لها. اي oui، نعملها الفتوى ونعطيها. ان شاء الله كي هاي. ايه با كان يحب الاطفال، موالفين زمان كانوا كامل غير القاطف. كانوا كامل الديار هكذا، كانوا كامل الديار. قعدوا هكذا مع حنا. كانوا كامل الديار. ديما يعمل شي من الدور. وتحكي لهم على زمان اختي، يقولوا بناتي قاعدين قدامها هذا يا تفتل وتحاجيهم، ما تخليش على التاريخ، على الدين. Elle était surtout pour الدين، طبق لي ماشي الدين شويه. ياه تحكي لهم على كيفاش كانوا كيفاش. ايوا يعطيك الصحة أنا وياك. حاجة ميرسي ابو عبد beaucoup، الله، راك على يحفظك. بالك راك علمت بناتنا على تكنيك اللي راه قريبة تمشي، والله لا راه قريبة تمشي هاد la technique. J'espère ما تمشيش، j'espère ما تمشيش. باش تكون هذه على بالك حاجة- الطعام اللي هو حاجة سهلة وبركوكس الصوالح منا شي وقت ما يعرفولوش. ها رحنا كاش اللي راه يفتل، ما كاش اللي راه يفتل. Donc كيما انا الاولى مانيش نفتل، علاش؟ إيه. حنا كنا نفتلو بال 20 كيلو تاع الطعام، تاع السفه والطعام بالكوكس. كي نفتلو الطعام تهود السفه، عاود ثاني هذوك البراكس يقولوا لهم بركوكس، نعاودو نلمو هذيك اسمها ونعملو بركوكس، يخرجنا بركوكس بال 20 كيلو تاع السمن، نفتلو ونخبيو العاوله المشطه. هذه هي. Mais دروك كلشي راها ساهل، ما حناش نفتلو حتى حنا راه أنا نعقل عليهم. حنا mode de vie كما حنا par exemple في les bâtiments، الله يخليك فين تعملوا ينشف. يا الله يخليك، ما فين كانش تعملوا ينشف؟ ما كانش والله ما كاين. حنا في دارنا راني على moi كتعمل في البيت الفوق، البيت تاع الفوق كانت عندها spécial صوالح. انا نعقل على السطح هكذا، كنا نفرشوا في السطح. في السطح. نعقل كنا نفرشوا في السطح. حنا ياه. ثاني مداك عندهم وسط الدار كانوا يحطوا Voilà اللي ها عندهم في هكذا. السطح. les draps ايه les draps بيض، انا نعقل لها ايه. شو نهار د الفتيل تاع الطعام mobilisés، على بالك الكبار راهم يفتلوا وحنا رحنا نعبيو ونجيبو نبخرو هي ونحلو داك الطعام، نعاود نصيروه هكذا باش ينزل هذاك الفاخر ونحطوه في les draps ونخليوه يبس. Alors 3 4 jours، même une semaine، هو داك الطعام ينشف ياه. ايوا قالت لكم الحاجة عاود دوك توجد لكم دراهمات donc. ان شاء الله samedi ان شاء الله. Prochainement ان شاء الله كاين عاود la vidéo تاع دراهمات ان شاء الله samedi ان شاء الله. دريهمات. دراهمات. دريهمات ان شاء الله. دريهمات. الصحة بنيتي. ايوا يعطيكم الصحة والله يفرحكم. حنا نقولوا لها الدريهمات وصحابي المستغالم يقولوا لها الكواغط، يقولوا لها الكواغط ياه. انا كي نسمع الدريهمات راني حاسبه quelque chose de rond. ايه لا هي c'est vrai لا. قلتيش هاد. لا الدريهمات. ايوا شوف نزيهة شو شحال عملت، شو الحاجة فطيره. ايوا هذيك بزاف. Expérience. ويشا شحال عملت، ايوا ويشا والو presque. ايوا راني عامله. تعلم ولدها الكريم تعلم. هي التستيكي، انا لا كنت نعاون. سيدي انس. عاد تعلم عليها. عمرك ما شفت la première fois باش هي. لا عمري ما شفت واحد يخدم. C'est la première. يا سما سولنا الحاجة دخلت هذا رمضان. ايوا ان شاء الله هاد الشهر ديال رمضان فوت علينا بالمحنه والرحمه، نصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله، وحرزيه والايمان، وبنادم يصفي خاطره ويصفي قلبه ويسامح. ونتمناو صحابين فلسطين مساكن ربي يحن عليهم ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي تحط عليهم الرحمة الهيه يا ربي، وتصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. ميرسي حبيبتي، الله يحفظك يخليك لوليداتك. الجزائر.